بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بحضراتكم أعزائي المشاهدين. الحقيقة وحشتوني، بقالنا مدة كبيرة ما عملناش فيديوهات. أتمنى إن شاء الله الفترة الجاية نبدأ نعمل فيديوهات جديدة تكون مفيدة بالنسبة لحضراتكم إن شاء الله. في حلقة النهاردة هتكلم على التغيرات اللي ممكن تحصل في لون البول ومدى أهميتها ومدى ارتباطها بالأمراض المختلفة اللي ممكن تصيب الإنسان. هنعرف كل ده ولكن بعد الفاصل. الحقيقة قبل ما نتكلم على الألوان الغير طبيعية في البول، الأول لازم نعرف إيه هو لون البول الطبيعي وإيه هي كميته، وهل طبيعي إن البول يبقى ليه ريحة ولا لأ. طبيعي طبعا إن البول بيبقى لونه درجات الأصفر المختلفة. هو لون البول الأصفر ده بيجي منين؟ احنا لازم نعرف إن احنا كل يوم بيحصل تكسير لكرات الدم الحمراء جوه جسمنا. هيتخض قوي، يا نهار ابيض ازاي؟ هقول له طبعا ان كرات الدم الحمراء اللي بتشيخ توصل لمرحله الشيخوخه بتتكسر وبيطلع مكانها كرات دم حمراء جديده من النخاع بتاع العظم اللي بيكون خلايا الدم بصفه عامه. طيب لما بتتكسر كرات الدم الحمراء دي بينتج منها الصبغه الصفراء. الصبغه الصفراء دي اللي هي بتنزل في البول وبتدي البول اللون الاصفر بتاعه. طيب طبيعي لون البول يتراوح من لون الاصفر بدرجاته، سواء خالص ممكن يبقى لون المية خالص الى لون الاصفر الغامق شوية. ده بيتوقف على ايه؟ ده بيتوقف على كمية المية اللي حضرتك بتشربها او كمية السوائل اللي حضرتك بتشربها طول اليوم، وبيتوقف على العرق اللي بتعرقه. عشان كده نلاحظ ان ممكن فترة الشتاء احنا ما بنعرقش كتير، فنلاقي البول يبقى لونه فاتح شوية. في الصيف مع العرق طول النهار، ولو انت ما بتشربش ميه كويس ممكن تلاقي البول يبقى اصفر غامق. يبقى ده كل التغيرات دي طبيعيه، يعني من اول ان يبقى لون البول ابيض زي الميه ملوش لون لغايه اللون الاصفر الغامق شويه، ده كله ده بيبقى طبيعي. طب ايه بقى التغيرات المرضيه اللي ممكن تحصل في لون البول، او ايه الالوان اللي ممكن نشوفها في لون البول؟ اول حاجه طبعا واخطر حاجه نلاقي البول بقى احمر لون الدم. ده بيحصل في ايه؟ ده يا اما حضرتك عندك مشاكل في الجهاز البولي زي مثلا حصوه في الكلى ونزلت، طبعا هتلاقي طبعا الاحمرار في لون البول ده بيصاحبه الم في الكلى ورا، فده طبعا ده بيبقى نتيجه ان الحصوه نزلت او اتحركت من مكانها في الكلى وابتدت تنزل في الحالب او نزلت في المثانه او خرجت من مجرى البول. كل ده ممكن يسبب الم ويسبب معاه نزيف في البول او تغير في لون البول الى اللون الاحمر. ايه تاني؟ لو في طبعا واحد عنده تضخم في البروستاتا او اورام البروستاتا او ورم في المثانه، كل الكلام ده ممكن يتسبب في ان يحول لون البول الى اللون الاحمر. ايه تاني؟ لو واحد عنده بياخد دواء للسيوله، ودي مشهوره جدا بالذات في الفتره الاخرانيه، اللي ابتدت ناس كتير بتستعمل دواء السيوله سواء عشان الكورونا، او واحد مثلا عنده قلب بياخد دواء للسيوله، عنده طبعا قصور في الشرايين التاجي للقلب وبياخد دواء السيوله وبياخد بكميه كبيره. الناس اللي بياخدوا، او عنده واحد عنده جلطه في الرجلين وبياخد دواء للسيوله، الناس اللي بتاخد ادويه للسيوله لاي سبب ممكن قوي نلاقي البول يحمر، وده نتيجه طبعا ان الدواء عمل لهم سيوله زياده فخلى لون البول احمر. او واحد عنده مرض في الدم عمل نقص في الصفائح الدمويه زي امراض اللوكيميا، زي امراض الدم بصفه عامه، ممكن يعني الاورام الدم بصفه عامه ممكن تؤدي الى نقص في الصفائح الدمويه ويحصل معاها نزيف في البول. ايه تاني؟ في بعض الادويه ممكن تغير برضو لون البول زي الريفامبيسين، ده مضاد حيوي بيستعمل في الحالات بتاعه الضرن، ممكن يخلي لون البول يميل الى اللون البرتقالي. دي الحاجات اللي هي ممكن برضو ادويه ممكن تغير في لون البول. يبقى دي عرفنا اول حاجه لون البول لما يتحول لون الاحمر ده معناه ايه. ايه تاني؟ من الحاجات المهمه قوي بالنسبه لنا في الجهاز الهضمي ان البول يبقى لون الشاي اللي هو البني الغامق. ده بيحصل في حالات ايه؟ بيحصل في حالات الالتهاب الكبدي الوبائي او الالتهاب الكبدي الحاد، سواء فيروس A فيروس B فيروس C. تبص العيان يجي يقول لك يا دكتور انا لون البول لون الشاي، وتلاقي البراز يبقى لونه فاتح، اللون البيج الفاتح، وممكن تلاقي عينيه اصفر. ايه تاني؟
يحصل الكلام ده في حالات الصفرة الانسدادية، لو واحد عنده حاجة عاملة انسداد في القناة المرارية اللي هي بتنزل العصارة الصفراوية لغاية الأمعاء، لو حصل انسداد كده الصفرة دي بترجع على الدم وبتنزل في البول وتغمق لون البول. ده بيحصل في حالات ايه؟ لو واحد عنده حصوة قفلت القناة المرارية، واحد عنده ورم قفل القناة المرارية، واحد عنده ورم في البنكرياس وقفل القناة المرارية، كل الكلام ده ممكن يعمل انسداد في القناة المرارية ويعمل اللي احنا بنقول عليه الصفرة الانسدادية. دي طبعا بنعرفها ونتأكد منها ازاي؟ عن طريق ان احنا بنعمل تحليل الصفرة في الدم، بنقدر نعرف بالظبط اذا كانت الصفرة عالية ولا لأ، واهم شيء طبعا بنعمله الموجات الصوتية عشان نتأكد الصفرة اللي عند العيان ده هل هي صفرة انسدادية ولا صفرة نتيجة للكبد. لو في صفرة انسدادية هنلاقي القناة المرارية بتبقى حجمها واسعة وبيبقى فيها انسداد، سواء كان بقى بورم سواء كان بحصوة whatever الدنيا بتبقى فيها ايه. طيب ايه تاني الالوان اللي ممكن تحصل في البول؟ ممكن البول يبقى لونه اخضر. اخضر ده بيحصل فين؟ ده بيحصل في الناس اللي احنا بنركب لهم بالونة معدة للتخسيس، فبنقول لهم احنا لما بنركب البالونة دي بنحقن فيها حاجة اسمها ميثيلين بلو، صبغة لونها ازرق. بنحقنها ليه؟ عشان لا قدر الله لو حصل ليكج او تسرب من البالونة، الصبغة هتطلع من البالونة وهتنزل في البول، فتلاقي البول يتحول من اللون الاصفر الى اللون الاخضر. دايما بنبه على العيان خد بالك من لون البول، لو لقيت البول بقى لونه اخضر ده معناها ان البالونه اللي احنا مركبينها دي حصل منها تسريب، وفي هذه الحالات بنستدعي الدكتور على طول عشان يدخل يشيل البالونه. فدي الحالات اللي ممكن يبقى لون البول فيها اخضر. ايه تاني التغيرات اللي ممكن تحصل في البول؟ كميه. الطبيعي ان الواحد كميه البول تتراوح ما بين 800 سم ل 2000 سم، ده طبعا بيتوقف على ايه؟ على شرب الميه. طيب امتى كميه البول دي تزيد عن اللزوم؟ في ناس يقول لك انا طول النهار رايح على الحمام بعمل بول. ده في حالات ايه؟ اشهر حاجه طبعا كلكم عارفينها مرض السكر، ده شهير قوي ان هو ممكن يخليك رايح جاي على الحمام. خد بالك في ناس بتفضل رايحه جايه على الحمام بس ما بتجيبش بول بكميات كبيره، لازم نفرق ما بين دول وما بين اللي هو بيروح رايح جاي على الحمام بس بيجيب كميات بول كبيره. هو ممكن الواحد يفضل رايح جاي على الحمام وكل شويه يجيب نقطتين بول بس، ممكن، زي حالات تضخم البروستاتا، زي الناس اللي عندهم التهاب في مجرى البول، دول ممكن يفضلوا رايحين جايين على الحمام بس كل يروح يجيب نقطتين وخلاص. لكن المريض اللي عنده سكر ده بيروح بيجيب كميات، كل مره بيجيب كميات كبيره. طب لو حصل نقص في كميه البول اللي بتنزل، ده معناه ايه؟ ده معناه ان ممكن يبقى في مشكله في الكلى، سواء كان فشل كلوي حاد او فشل كلوي مزمن، او يكون في انسداد في مخرج البول. لو واحد عنده مثلا بروستاتا كبيره قوي قافله مخرج البول ما بيقدرش يفضي المثانه بشكل كامل، فتلاقي العيان ده تلاقي دايما يتبقى عنده دايما بول، وتلاقي رايح جاي طول الليل. من اشهر الاعراض المشهوره قوي الناس اللي عندهم بروستاتا اللي طول الليل رايح جاي على الحمام، دي من ضمن الاعراض الخاصه بالبروستاتا. ايه تاني غير موضوع كميه البول؟ ريحه البول. ريحه البول ممكن تتغير نتيجه انت اكلك، لو انت واكل بهارات وبتاع هتلاحظ ان ريحه البول متغيره شويه، او ممكن تلاقي ريحه البول كريهه لو في انفكشن، لو في صديد في البول ممكن تلاقي ريحه البول متغيره. طيب ايه تاني غير الكلام ده؟ غير ريحه البول اتكلمنا على ريحه البول واتكلمنا على لونه. ممكن برضه في بعض الناس تلاقي البول عامل زي الصابون، لما يعمل بول تلاقي كأنه بيعمل صابون. دي معناها ايه؟ دي معناها ان في ترشيح زلال في البول. هو طبيعي ان كده دي عامله زي المصفى، المصفى دي خرومها ضيقه تعدي السوائل والاملاح ولكن ما تعديش البروتين، لان البروتين ده حجمه كبير. لما يحصل مشاكل في الكلى نتيجه للسكر، نتيجه للالتهابات في الكلى، ممكن المصفى دي خرومها توسع، فتلاقي البروتينز تنزل بكميات كبيره. فالبروتينات لما تنزل بكميات كبيره تلاقي البول بقى عامل زي الصابون كله رغاوي بكميه كبيره. فخد بالك لو لقيت البول بالشكل ده، بالذات لو انت مريض سكر، دي لازم علامه ان ابتدى السكر ياثر على الكلى. اتمنى الحلقه دي انها كانت خفيفه على قلبكم، اتمنى تكونوا طلعتوا منها معلومه. اهم حاجه دايما خليك فاكر الالوان اللي بتقلقنا في لون البول: اللون الاحمر اللي هو لون الدم، واللون اللون الشاي اللون البني الغامق، دول اللونين اللي بيقلقونا. برضو خد بالك ان البول كميته
لو قلت قوي ممكن يبقى دي مشكله في الكلى او مشكله انسداد في مجرى البول. خد بالك لو البول بقى كله رغاوي ده معناه ان ممكن في ترشيح زلال من الكلى. ده ملخص الحلقه، اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا منها. طبعا اللي لسه ما اشتركش في القناه هيشرفني طبعا ان هو يبقى عضو في قناه هيباتيك كلينيك الطبيه، ويعمل يفعل زر الجرس ويعمل سبسكرايب في القناه عشان كل ما ننزل فيديو يوصلوا تنويه بيه. اتمنى تكونوا استفدتوا من الحلقه دي. اشوفكم في حلقه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.